تحتوي غازات عادم السيارة على أول أكسيد الكربون، وهو غاز ضار عديم اللون والرائحة. دخول غازات العادم في السيارة قد يؤدي إلى الوفاة أو التسمم أو وقوع الحوادث نتيجة للدوار وفقدان الوعي لا قدر الله. لذلك يجب الانتباه للنقاط التالية. أثناء القيادة، إذا شممت رائحة غازات العادم داخل السيارة حتى عندما يكون الباب الخلفي مغلقاً، افتح النوافذ واطلب فحص السيارة من وكيل تويوتا بأسرع وقت. أثناء توقف القيادة، إذا تم صف السيارة في منطقة سيئة التهوية أو مكان مغلق مثل الجراج، اطفئ المحرك. لا تترك المحرك دائراً لمدة طويلة، لكن في حال الاضطرار قم بصف السيارة في منطقة مفتوحة. لا تترك المحرك دائراً في منطقة تتراكم فيها الثلوج أو يتساقط فيها الثلج. إذا تراكمت الثلوج حول السيارة أثناء دوران المحرك، قد تدخل غازات العادم إلى داخل السيارة. فحص أنبوب غاز العادم. من المهم فحص نظام غاز العادم في فترات منتظمة. إذا وجدت ثقوب أو شقوق ناشئة عن الصدأ أو تلف الوصلة، أو إذا سمعت ضوضاء غير معهودة صادرة من نظام غاز العادم، تأكد من طلب فحص السيارة وتصليحها من وكيل تويوتا لديك.